السلام عليكم، كيف حالكم حبايبي؟ أصبحنا وأصبح الملك لله. اليوم عندنا جولة سياحية إن شاء الله في البلد. بدي أورجيكم بعض المعالم السياحية. بكمل الجولة الأولى. هذول المناظر الجميلة اللي بنشوفها، حلوة ما شاء الله. الشوارع مزدحمة. بدنا نكسب أنا وياك الصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. أنا هسه في سوق الذهب، بدي أورجيكم. كثير في أشكال من الذهب مرتبة ما شاء الله ما شاء الله. بتمنى تدعموا قناتي في لايك واشتراك وتعليق حلو. في عنا أنواع ذهب كثير حلوة. هاي المطرزات التراثية، هاي الثوب التراثي. هذا السوق اسمه سوق البخارية، فيها كل أشياء بحتاج، خيطان، اكسسوارات، خرز، مسابح. بدي خيطان مكرمة، وين بلاقيهن؟ هلا فيك. خرز هذا، شوفوا كل الأشكال. كيف بتبيعوا الخرز لو سمحت؟ اي خرز؟ هي اللون فيروزي. هذا الحبل اللي بحسب لك اياه دينارين. كلفانة. كل أنواع الكلف. طبعا ما بنلاقي محل ما احنا ساكنين، أنا بس بالبلد، كل هاي الأشياء بس بالبلد. لو سمحت عندكم خيطان مكرمة؟ شوارع مزدحمة، الأرصفة مزدحمة بالناس، المشي بكون فيها بطيء بسبب الازدحام. بنصح أي ناس يجي على البلد، يجي على الأردن، يجي على البلد، كثير حلو. مناطق شعبية مستقطب فيها، تستقطب السياح من كل أنحاء العالم. سبحان الله. كم السمكة؟ أعطيك سمكتين ولا واحدة؟ بدك واحدة بعطيك إياها عليها، يعني ضرها روضة. بظبطك إياها وبحط لك أكل معها. كم الكستنة عندك؟ كم الكستنة؟ كم الكيلو؟ لا ما هي دينارين، ليش لا؟ بضاعة نخب والله. ربع ريال البلايز، ربع ريال. أكيد مبين هي مرتبة، بس لا غالي 3. ربع ريال البلايز. كم كيلو؟ أنا بدي بدينار، بس الكيلو تكون دينارين. كل الدينار هاي كيلو، كيلو درتين على بعض. هاي كيلو. يلا لا مش كيلو، بدي نص كيلو، بدي بدينار، دينار بدينار، على انه الكيلو دينار. ربع ريال البلايز. شايفين السمكة يا حلوة السمكة يا سمسم. في سمكات كتير يا سمسم، في سمكات كتير. كمان صغيرة. هيهن هيهن السمكات كلهن. بدي هذيك big. هذيك big. شوفي هاي اللون هذا اصغرها. سبحان الخالق. هي هال green صغيرة. هيها شفتيها؟ شايفينها green؟ اصغرها. بس ارجع. هاي شو نوعها الملونة هاي الاخضر؟ هذا الحرامات، جوا الحرامات كثير مرتب، سجادين صلاة، الحرامات جوا صوريين. شيخ ما لا يقول صورتي مرته. يلا بدنا نروح هسا على احلى محل قصب سكر عندنا بالاردن. يلا ببيع قصب سكر، رمان، هاي عصائر طبيعيه. يلا يا ماما. كم عصير الرمان؟ كم عصير الرمان؟ دينار. ولا قصب السكر؟ اعطينا كاستين قصب سكر. ماشي ماشي. شايفين كل انواع العصير، توت، فراولة. ايوه ماما انا زي الفات. لا لا معي معي. 4 ريال الزرابيب. 4 ريال. 4 ريال. 4 ريال الزرابيب. يلا هاي بعمل لنا عصير. اقسم بالله. شو هذا الفوم اللي طالع على 4 ريال. زبدة يعني؟ لبن، بس الفوم اللي طالع على وجهه. Yummy. مرحبا، كيف الحال؟ شو الأخبار؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير. انتوا بتشوفوا هذا الفيديو، احنا نمشيكم جولة تانية، يوم تاني في البلد. نشوف شو الأشياء اللي موجودة. كيف الشغل موجود، كيف كل اشي. طارق تعال علي، تعال علي طارق، طارق، طارق. طبعا هون محلات حرامات وأغطية شتوية. هون جرابات، ملابس شتوية. قابل جامعة السيل قدام بعد 200 متر على الشمال. صنع يدوي، كله صنع يدوي. كله صنع يدوي. والله الشاي بحطوا عليه بريد الشاي. الشوبك هذا بيرقوا فيه العجين. هي لقوالب المعمول، هاي بيعملوا فيه الفلافل. شو هاي مش عارف. هاي بيعملوا فيها، برقوا عليها خبز العيد. هاي البنورة، وريهم البنورة محلاها. شايفين كل الشارع مليان. أنا صورت لكم مقتطفات، يعني مش كل إشي موجود، خصوصا يوم الجمعة كل كثير الناس بيجوا بغيروا جو في البلد، بتكون مليانة. يعني أصحاب الدخل البسيط بيجي يشتروا من هنا. طلع السيارات ما شاء الله، ازدحام مش طبيعي. طلع هنا. شايفي يا سمسم الأرنب؟ طلع العصفور، خليها خليها، طلع العصافير يا حبيبتي. شايف العصافير؟ هاي الدجاجة شايفتها؟ دجاجة. هاي الأرنب، شفت الأرنب؟ هاي بسة. شايفة؟ أنا بط صغير. أنا حمام. يلا يلا يا سمسم، شوفيهن يا ماما، شوفيهن. هذا الحمام. في على البسطات أشياء جديدة ونظيفة طبعا، بس سعرها بكون رخيص كثير، مثل هذول الجاكيتات، جاكيتات رجالي كثير حلوات، بس سعرهن طبعا أرخص بكثير من السوق، لأنهم هم بالشارع يعني ببيعوا، ما عندهم أجار محلات، ما عندهم عمال. كم سعر الجاكيت؟ كم بتبيعوا الفتل هذا؟ وين اللي بنص؟ بدي اشتري منه والله. يعني اللي ما عليه غلاف بتبيعوه بنص ولا لا؟ الصغير شوي كله نفس الشيء. الحمد لله. صور. شايفين الشناتي الشباب، لا إله إلا الله. بتاعت الأطفال ما أحلاهن. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن هسه بدنا نفوت على سوق فيه كل الكلف والخرز. بدي اشتري منه شوية شغلات. شايفين كل انواع السكاكر هاي. كيف اسعارهم؟ كل اي نوع؟ حتى البلاك يعني؟ أنا مباخر أشكالهن وأحلاهن. آمين. معلش أصور اللي هانا.